Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. معكم شوفيق في البون شومان واليوم غادي نجاوبوا على واحد لا كيسيون اللي بزاف ديال الناس يطرحوها عليا تيقولوا لي اشنو هو البروغرام اللي خصنا نبداو به اوتون كو ديبيتون. حنا دي ديبيتون حنا ما عارفين والو. شنو هو البروغرام اللي خصنا نقراو في لا لونغ فرونسيز ولا نتبعوه باش نوليو مزيانين؟ وعلاش ضروري تعرف البروغرام؟ باسكو بزاف ديال الناس تيبداو تيحبسوا. من الاسباب ديال ان الواحد تيبدا وتيحبس هو البروغرام. يقدر يبدا بدي شوز اللي هما ديفيسيل. فاش نبداو بدي شوز اللي ديفيسيل شنو تيوقع لينا؟ تنملو وما تنقدوش نكملو طونكو داكشي صعيب وتنحطو وتنقولوا ما عندنا ما نديرو حنا كاع بهاد اللغه الفرنسيه. اوكي دونك il faut bien choisir votre programme. يعني خصنا نختاروا البروغرام ديالنا بعنايه ومزيان. Donc avant de commencer, j'aimerais bien vous dire une chose trop intéressante. كاينين معنا دي جون اللي عندهم ديجا ان سيرتان نيفو اللي مزيانين في لا كونجيغيزون لا غرامير ايتترا، يعني ما عندهمش مشكله ديال لا كومبريونسيون. هاد الناس هادو عندهم مشكله ديال ليكسبريسيون اي ساتو ليكسبريسيون اورال. فاش يكون شي واحد تيهضر معاهم تيفهموه، يعني يكومبرين، ما عندهمش مشكله ديال لا كومبريونسيون. ولكن فين كاين عندهم مشكل في ليكسبريسيون. Et l'expression orale, je parle. Yani, parce qu'il y a l'expression écrite, c'est autre chose. Mais si je درت لكم une autre playlist, d'accord, اللي غادي تلقاوها في la description ولا غادي نحطها لكم هنايا، اللي فيها des choses اللي غادي يعاونوكم des astuces et des cours اللي خاصين بالناس كيما قلت دابا اللي بغاو يهضروا، اللي عندهم مشكله في الهضره. باسكو فاش نهضروا على المشكله الهضره سي فريمون ان سوجي ترو كومبليكي، باسكو يا دي جون اللي عندهم مشكله ديال الستريس، يا دوطخ اللي بصح عندهم مشكله اللي في لا لونغ. المهم دونك vous allez voir le programme et غادي يعجبكم بزاف ان شاء الله. Et ben voilà, donc j'imagine que les autres sont partis. تنهضر على لي جون اللي عندهم مشكله في l'expression orale يكونوا مشاو لوتر بلايليست. Donc بقينا حنا بيناتنا vous êtes les débutants. Donc ce que je vous demande c'est d'aller chercher un stylo et un papier. سير قلب على الستيلو وورقه واجي ودور لي ديك ليكرون وركز معايا مزيان. اوكي دونك اول حاجه في البروغرام ديالنا اللي مهمه جدا، ماشي غير لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز ولا اون اوتر لونغ، ولكن مهمه في الحياه بصفه عامه، اللي هي لا موتيفاسيون. دونك لا موتيفاسيون الا ما كانتش عندك ما تقدر تحقق والو. وفيت اتونسيون ما تنهضرش على لو ديزير. لو ديزير هو الرغبه، لا موتيفاسيون هي يكون عندك حافز. اوكي دونك لو ديزير عندنا كاملين، عندنا كلنا رغبات. عندنا رغبه باش نكونوا ناجحين في حياتنا، عندنا رغبه باش نشريو اون بيل فواتور، عندنا رغبه باش نكونوا اغنياء، عندنا رغبه باش نديروا بزاف د الحوايج. ولكن واش كنا تنحققوا دوك الحوايج؟ لا. علاش؟ لحقاش كاين اللي عنده موتيفاسيون كاين اللي ما عندوش. دونك حنا اون شيرش لا موتيفاسيون، الحافز. اون شيرش با ان جور دو موتيفاسيون اللي هو ايميديات، اللي محدود، اللي تيخليكم على سبيل المثال تمشي تتحفز تشري، تقدر تشري كتوبه، تشري ستيلويات وداكشي باش تبدا تعلم الفرنسي. اشنو تيوقع لك؟ تتبدا واحد 3 جوغ ولا اون سيمين كاع نقولوا وتتحبس. ما تيبقاش عندك حافز. تيهضر معاك شي واحد تيقول لك علاش ما كملت، تقول لي ما بقاش عندي حافز، ما بقاش عندي، ما بقيتش حاس براسي بانني نقدر نكمل. علاش؟ لحقاش هادي اون موتيفاسيون لي ايميديات. حنا اون شيرش با لا موتيفاسيون ايميديات، حنا اون شيرش اون موتيفاسيون لي تكون عندك حتى تكمل، سيتادير اون موتيفاسيون بيرمانونت تبقى معاك حتى توصل للهدف ديالك. غادي تجيو تسولوني تقول لي كي نديرو نجيبوا هاد لا موتيفاسيون هادي اللي هي دو جونغ بيرمانونت اللي غتبقى معنا حتى نكملوا. احسن وسيله باش تكون عندك موتيفاسيون بيرمانونت هي يكون عندك هدف من داكشي اللي تدير تو سامبلومون. مثلا انايا بغيت ناخذ الفرنسي، نتعلم اللغه الفرنسيه. علاش بغيت نتعلم اللغه الفرنسيه؟ شنو هو الهدف ديالي منها؟ هذا احسن حاجه اللي تقدر تعطيك هاد لا موتيفاسيون اللي هي غتبقى معاك حتى الاخر. على سبيل المثال انا عندي مشكله في لي زيتود ديالي، فاش نكون في القرايه تنبغي نشارك وما تنعرفش نهضر بالفرنسي. على سبيل المثال انا لاني بروشين مثلا غادي يكون عندي يعني بروجي دو فان ديتود، مثلا بي اف او ديالي اللي غادي ندير اون فرونسي. دونك باش نديرو اون فرونسي خصني نتعلم الفرنسي، هذا هدف زوين. مثلا انا عندي مشكل في الترافاي ديالي في الخدمه، تنمشي للخدمه باش نقدر نتحاور مع الناس اللي تيهضروا معايا تما في الخدمه اون فرونسي، ما تنعرفش، ما تنفهمهم، ما تنعرف نرد عليهم. مثلا انايا بغيت نمشي ليترونجي،
بغيت نمشي مثلا لا فرانس ولا شي حاجه بحال هكايا لواحد لو بيي لا ويل بارل فرونسي دونك خصني نتعلم اللغه ديالتهم باش نعرف نهضر معاهم دونك هادو كاملين سو سون دي بوت نقدروا نقولوا اهداف اللي غادي يعطيوك واحد لا موتيفاسيون اللي غتبقى معاك حتى توصل دونك جيسبر باللي نتوما عندكم واحد الهدف محددينه دونك حاول تكتبوا في الورقه ديالك قول هذا هو الهدف ديالي من اللغه الفرنسيه بغيت نتعلم اللغه الفرنسيه علاش دير واحد السهم وقول علاش بغيت نتعلم اللغه الفرنسيه اوكي باش الا ما وصلتيش لذاك الهدف يعني راه مازال ما درتي والو خصك توصل ليه ولاباس ضروري اوكي دونك لا غادي نعتبروا باللي كل واحد عنده شي حاجه تخليه موتيفي دونك نشوفوا لو ريست ديال لو بروغرام ديالنا اشنو كاين فيه اللي تتسينوا من قبيله كاين عندنا في الاول غنقراو الالفابي وي الالفابي باسكو كاين اللي غادي يقول الالفابي سي ديباسي يعني ما كاينش لاش نو الالفابي كاين فيها دي زاستيس اللي غادي نوريكم اللي غادي يعاونونا في البقيه في داكشي اللي غادي يجي من بعد اوكي دونك الالفابي مهمه دونك غادي نشوفوا ابري لي برونوم بيرسونيل داكور troisièmement غادي نشوفوا لو فيرب être et avoir في لو بريزون دو لانديكاتيف كاين هنايا واحد لابارتي ديال لا كونجيغيزون اللي غادي نشوفوا واخا من بعد غادي نشوفوا داكشي اون ديتاي ولكن غادي نهضروا على لو être et لو avoir في لو بريزون دو لانديكاتيف باسكو هاد لي دو فيرب هادو هما لي بيليي دو لا لانغ فرونسيز هما ضروريين في لا لانغ فرونسيز اوكي دونك après nous allons voir les adjectifs démonstratifs les adjectifs possessifs et les articles définis et les articles indéfinis داكور بيان دابا غادي ندوزو نهضروا على واحد الحاجه تيسولوا عليها الناس بزاف في لا لونغ فرونسيز اللي هي لا كونجوغيزون بالنسبه لا كونجوغيزون باش غادي نبداو بلي فيرب ريفليشي اي لي برونون ريفليشي هادو ضروري خصك تعرفهم قبل ما تدوز تهضر على لي طون اي لي مود باسكو في لا كونجوغيزون كيف ما تعرفوا فرونسيز كاين عندنا لي طون اي لي مود مي ضروري تعرف هادو قبل ما تبدا الوغ بالنسبه لي طون شنو هما لي طون اللي ضروري خصني نقرا غنخليكم هنا الشيما باش تشوفوا لي طون اللي ضروري خصنا نقراو كيف ما تلاحظوا كاينين وحدين بلو فير وكاينين دوطخ بلو روج داكور دونك هادوك اللي كاينين بلو فير هما اللي خصنا نبداو بهم وتشدهم وتميتريزيهم مزيان خصك تفهم لهم مزيان عاد دوز لي زوطخ كي سون طون روج الاخرين اللي بالروج بالاحمر دونك هادوك اللي بلو فير اللي بالخضر كيف ما تشوفوا كاين عندنا لو بريزون دو لانديكاتيف اللي هو الحاضر بالنسبه للحاضر كاين فيه 3 groupes de verbes d'accord كاين عندنا في المستقبل اللي هو الفوتور كي الفوتور بروش اي لو فوتور سامبل فوتور سامبل حتى هو فيه 3 groupes de verbes كاين عندنا في الباسي اللي هو الماضي كاين عندنا الباسي ريسون هذا سي ترو يوتيليزي في لورال وكاين عندنا لو باسي كومبوزي دونك لو باسي كومبوزي راه لو طون لو بلوز يوتيليزي اون فرونسي يعني ما نقدوش نهضروا بلا ما نخدموا لو باسي كومبوزي اوكي حتى هو فيه 3 groupes de verbes كاين عندنا لامبارفي داكور اما بالنسبه لي زوطخ اللي هما اون روج كاين عندنا لو بلوس كو بارفي اوكي وكاين عندنا لو فيتور انتيريور بالنسبه لهاد لي دو هادو لا فالور ديالهم تقريبا متقاربه ولكن قبل ما تقراهم ضروري خصك تقرا هاد السته هادو اللي هما بلو فير داكور بالنسبه لي مود كاين عندنا في لا لونغ فرونسيز 7 مود انا حطيت لكم هنا 5 مود هاد لي 5 مود هما اللي ضروريين اوكي بالحق شكون اللي خصك تشد في الاول هما اللي بالفير شنو هما اللي بالفير عندنا تما كاين عندنا لو جيرونديف بريزون ضروري لو جيرونديف بريزون فاش تكونوا تنهضروا فرونسي وكاين عندنا لو سوبجونكتيف بريزون لو سوبجونكتيف ما قدوش نديروا 3 الجمل بلا ما نستعملوا لو سوبجونكتيف فريمون ضروري لو مود سوبجونكتيف اوكي دونك هادو هما الاشياء اللي خصنا نبداو بهم في لا كونجيغيزون الوغ بالنسبه لا غرامير اشنو لي شوز اللي خصنا نشدو اول حاجه خصنا نشدو هي لي تيب ديال لي فراز اوكي لي تيب دو فراز لا دوزيام دي شوز اللي خصنا نشدو اللي هي لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف بالنسبه لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف دو تيب ايبيتيت باسكو عندنا بليزيور تيب حنا غادي نركزوا على ايبيتيت باسكو هما اللي تيستعملوا بزاف ابري خصنا نشدو لي برونون ريلاتيف دونك لي برونون ريلاتيف جونغ دون on, il y a en, y, qui, que, ainsi de suite. Après, خاصنا نشدو les pronoms toniques, d'accord? Donc, ça هما ضروريين بزاف. Et dernièrement, pronoms d'objet direct et indirect. Donc, اشنو خاص اخر بلا هادشي خاص شي حاجه اللي نربطوا بها هاد لي زيليمون هادو كاملين نربطوهم بها. دونك اهم حاجه خاصنا في الاول اللي هي الفوكابولير دونك الفوكابولير هذا تنخدموه يعني اونتر اوتر وحنا خدامين على البروغرام ديالنا
دو طون زون طون تنشوفوا شي مو جديد، تنشوفوا واحد الفوكابيلار جديد وتتعلم ليه. اوكي، اشنو اخر خاصنا لي زيكسبرسيون فرونسيز. دونك حتى لي زيكسبرسيون هما مهمين جدا، لحقاش لي زيكسبرسيون تتخدمهم هكا كيف ما تتشدهم تستعملهم، هما ان شاء الله غادي نشوفوهم. Donc la troisième des choses les khasna les ce qu'on appelle les connecteurs logiques les huma les outils de liaison بحال مثلا pour depuis et alors ensuite d'accord. donc هادو هما تتشدهم au fur et à mesure يعني en même temps تخدم على البروغرام تتحاول كل خطره تتلقط شي وحيده وتتعقل عليها وتتحاول تستعملها وتتحاول يعني تدخلها في ان كونتكست يعني في واحد الجمله ولا شي حاجه بحال هكاك. اوكي دونك هذا هو البروغرام ديالنا. تنتمنى يكون عجبكم وتنوعدكم باللي غادي ينفعكم وبزاف. دونك تبعوا لا بلاي ليست، ما تنساوش ديروا جيم سبسكرايب باش يوصلكم كل جديد، وسيرتو باش توصلكم الحلقه القادمه ان شاء الله اللي غادي نبداو فيها البروغرام ديالنا. تنقول لكم كان معكم توفيق، شكرا بزاف اي على بروشين.